وعليكم الاخوان، نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. نتوما كتفرجوا في هذا الفيديو. الاخوان غادي نشوفوا تصريح عصام الشوالي على حكيم زياش اليوم، وغادي نشوفوا كذلك تألق أملح وكذلك اليامق، وغنشوفوا كذلك صحيفة بي بي سي البريطانية اشنو قالت على حكيم زياش. المهم بلا ما نطولوا عليكم الاخوان، دخلوا ديريكت في التفاصيل ونبداو الاخوان بعصام الشوالي، بحيث انه فاش كان كيعلق على الماتش ديال تشيلسي وبريتون قال كلام تالي: لا يمكن انتظار شيء كبير من حكيم زياش مع تشيلسي، واللاعب مشاركته غير منتظمة، يشارك دقائق ثم يغيب، ثم يشارك شوطا ويغيب شهرا. إنها حقا لحالة مأساوية. حكيم زياش الذي لطالما سحر سمريرته الأعين أصبح الآن لصيقا لدكة الاحتياط في ظل هذا الرئيس البخيل. كان ضغط صح الإخوان ديال الشوالي اللي كيوضح الحالة ديالنا والحالة اللي كيعيشوها جميع المحبين ديال حكيم زياش. نبقاو الإخوان مع حكيم زياش ونمشيو على صحيفة بي بي سي البريطاني اللي صرحت بأن تشيلسي يخطط لبيع مجموعة من اللاعبين الصيف المقبل ومن بينهم حكيم زياش، بحيث كشفت الشبكة عن خطة نادي تشيلسي في الميركاتو الصيفي المقبل، واللي غتشهد مغادرة مجموعة من اللاعبين وعلى رأسهم الدولي المغربي حكيم زياش. وأوضح المصدر داشو الإخوان أنه من شبه مؤكد أن يغادر الفريق اللندني كل من حكيم زياش وبير إمريك أومابيونغ وكالوم هودسون أودوي وقائد الفريق سيزار أزبيليكويتا، إضافة إلى مجموعة من اللاعبين آخرين. ونيت الإخوان هذاك الشيء اللي كاين، هاد اللعابة كاملين اللي باغيين يمشيو المدرب ما كيدخلهمش بسبب الرئيس سعود بولي. ندوزو الاخوان عاد سلم امل وكذلك اليامق، بحيث ان سلم امل سجل المباراة الثانية على التوالي هدف، فيما اضاف جواد اليامق اول اهداف ديالو رفقة بلد الوليد 45 دقيقة. الماتش اللي هزموا فيه الغواصة 0 فياريال وقدروا يربحوا 3 نقاط بصبغة مغربية اللي غتبعدهم بزاف على مناطق الهبوط وما غاديش يبقاو مصارعين على الهبوط الليغ 2. ونحيط لكم علما الاخوان ان سلم امل هو اللي خضر رجل ديال المقابلة في الماتش ديال فياريال وكذلك بلد الوليد. تألق مغربي صراحة الاخوان ما عندك ما تسالهم، داروا بون ماتش الاخوان اللي تفرجوا ولا شايفوا واش كاين. هذا مكان الاخوان، تهلاو لي فراسكم بزاف، نشوفوا في الفيديو الجاي ان شاء الله، في امان الله.